يعني ايه استنساخ؟ الاستنساخ من لفظه كده يعني انك تحصل على نسخة طبق الاصل من كائن حي. يبدو الامر مستحيل، لان اي كائن حي بيكون نتيجة تلقيح خلية تكاثر انثوية مع خلية تكاثر ذكرية، وبالتالي الكائن الناتج بياخد نص صفاته من الذكر والنص التاني من الانثى. طيب امال الاستنساخ ده بيحصل ازاي؟ ركز معايا. جميع خلايا الجسم بتحتوي على نواة فيها الجينات كاملة، الجينات اللي بتحمل جميع صفات الكائن ده، ولكن خلايا التكاثر اللي بينتجها الكائن ده بتحتوي على نص الجينات فقط. عشان كده لما خلية تكاثر أنثوية تلقح بخلية تكاثر ذكرية بيتكون الجنين فيه الجينات كاملة وبيتكاثر ويكون كائن مكتمل الصفات. تمام قوي. امال بقى الاستنساخ ده بيحصل ازاي؟ حسب اللي قلته من شوية، أنا عشان أكون كائن حي محتاجة خلية تكاثر، عشان خلية التكاثر دي هي الخلية اللي عندها القدرة على التكاثر وتكوين جنين وتكوين كائن حي. تاني حاجة محتاجة نواة فيها الجينات كاملة عشان الجنين يحصل على صفاته. تالت حاجة محتاجة رحم عشان أزرع فيه الجنين ده عشان ينمو ويكون الكائن الحي. تقريبا كل اللي بيسمعني دلوقتي سمع قبل كده عن النعجة دولي، واللي اتشهرت جدا جدا على مستوى العالم لأنها كانت أول تجربة ناجحة للاستنساخ. العملية تمت كالتالي: استخدموا 3 نعاج هنسميهم A و B و C. أخدوا نواة من خلية عادية من النعجة A، ولما أقول خلية عادية فده معناه إن النواة دي فيها الجينات كاملة، ودمجوا النواة دي في خلية تكاثر واخدينها من النعجة B. بس خلي بالك، خلية التكاثر اللي واخدينها من النعجة بي ديت شالوا منها النواة اللي فيها، لأن البويضة أو خلية التكاثر ديت بيكون فيها نص الجينات. احنا اتفقنا في أول الفيديو إن كل خلية تكاثر فيها نص الجينات، وبالتالي خلية التكاثر أو البويضة لوحدها غير كافية لتكوين الجنين، فأنا هشيل النواة اللي فيها نص الجينات وهحط لها نواة فيها الجينات كاملة. تمام جدا. يبقى أنا كده معايا خلية تكاثر فيها جينات كاملة، يعني كده معايا جنين مكتمل الصفات. فاضل بقى أني أزرعها في رحم عشان تنمو وتكون كائن حي، فزرعوها في النعجة سي. هنا بقى السؤال: الجنين ده لما يكبر هياخد صفاته من مين؟ أكيد طبعا النعجة إيه، لأن النعجة إيه هي دي اللي أخدنا منها نواة فيها الجينات كاملة تحمل الصفات كاملة. ونقدر نقول إن الكائن الحي الجديد ده له 3 أمهات A و B و C، وملوش أب، لأننا استخدمنا جينات النعجة A واستخدمنا خلية تكاثر من النعجة B واستخدمنا رحم النعجة C. طب السؤال التاني: هم ليه أصلا استخدموا 3 نعاج؟ مش ملاحظ معايا إنهم ممكن كانوا استنسخوها من نعجة واحدة بس؟ يجيبوا نعجة وياخدوا منها جينات خلية عادية ويحطوها جوه خلية تكاثر من نفس النعجة ويزرعوها في رحم نفس النعجة. الفكرة هنا إنهم كانوا عاوزين يتأكدوا إن النعجة الناتجة من التجربة ديت هتبقى نسخة طبق الأصل من النعجة إيه، وإن هي مش هتتأثر إطلاقا بالنعجة بي والنعجة سي. تمت أكتر من 200 محاولة فاشلة لإنتاج النعجة دولي لحد ما نجحوا في تكوينها، ولكن هي عاشت 6 سنين فقط، مع العلم إن متوسط عمر النعاج من 10 ل 12 سنة. طيب السؤال الأخير بقى: أنا هستفيد إيه من الاستنساخ؟ طبعا هو بيتم على الحيوانات فقط، وأي تفكير لتطبيقه على الإنسان هو تفكير شاذ، والعالم كله بكافة أديانه وأفكاره واتجاهاته يرفض تماما تطبيقه على البني آدم، لأنه حضرتك مش هتستفيد أي حاجة لو حصلت على نسخة طبق الأصل من سيادتك. الفكرة من الاستنساخ كلها هتطبق على الحيوانات، فبدأوا يفكروا إنهم ممكن يستفيدوا منه في الحيوانات، مثلا لتجارب الأدوية. ممكن أستنسخ حيوان عنده مرض معين عشان أحصل على عدد كبير منه وأقدر أجرب عليهم أدوية مختلفة. ممكن مثلا أستنسخ فصائل حيوانات نادرة كمحاولة للحفاظ عليها، لأنه في الحقيقة في العصر الحالي في حيوانات وفي كائنات كتير معرضة للانقراض. ممكن كمان يستنسخوا أنواع معينة من الحيوانات ليها صفات إنتاجية عالية، زي مثلا نوعية أبقار بتنتج ألبان بكميات وفيرة، فلما استنسخ أبقار بنفس الجينات ده هيكون نافع اقتصاديا. وبس كده، ودي كانت معلومة على الماشي.